السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هقدم لحضراتكم طريقة عمل الأكلة زي اللي قدام حضراتكم في الصورة ديت. هي طريقتها بسيطة خالص، يعني انت مش محتاج غير ازازتين وحبل، ومحتاج أدوات اللي هتقطع بيها واللي هتستعملها زي ما هوريها لحضراتكم في الفيديو. يلا هنبدأ الفيديو بعد الانترو اللي جاية دي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنبدأ الفيديو مع كل اللي محتاجينه: ازازتين، ازازة واحدة كبيرة وواحدة صغيرة. تمام. هنقطع ظهر الازازة زي ما قطعت ظهر الازازة، وهنجيب الازازة الصغيرة ديت نقطعها مطرح ما انا حاطط ايدي اهو. علمت قدام حضراتكم وصها. قصتها. هنبدأ بقى نجيب المكوة عشان الحتت دي بتبقى حادة متبقاش متساوية، فنجيب المكوة بس تبقى على درجة حرارة قليلة، متبقاش عالية اوي عشان مسيحش الازازة بلاستيك، عشان انتوا عارفين البلاستيك بتاع الازايز دوت بيسيح بسرعة. اجيبها، اسخن المكوة، اروح جايبها دلوقتي. هبدأ ازويها تاتا تاتا عشان ميتاكلش زي ما انا قايل اهو. تاتا تاتا عشان ما تبص، مفيش حتة تتعوج ولا حتة ولا الازازة تبوظ من درجة الحرارة. زي ما حضرتك شفتوا دلوقتي كده تمام. انا زويتها كده خلاص، نشيل المكوة خلاص. نبدأ نخرم الازازة. هنخرمها ازاي بقى؟ ده ظهر الازازة زي ما حضرتك شايفين اللي هو في الفيديو دلوقتي، في دخلات لجوه كده في الظهر من تحت. انا ملونها على شكل ثلاثي. كل عملتها المثلث دوت، عملت من اخره كل واحد نقطة اللي هو خرمة اهو. أنا بوري حضراتكم اهو الثلاثي دوت، عملت خرمة كل اخره. هحاول بقى اظبط الخرام دي على نفس الازازة عشان الازازة ما فيهاش خرام، ما فيهاش المثلث ده عندها. عقبال ما اظبط الازازة ظبطتها، نبدأ بقى نخرم الازازة اهو. خرمتها. انا عن نفسي كنت بجيب حاجة سخنة حديد رفيعة كده واروح اخرم بيها، واخرم باي حاجة عادي جدا. اخرم بخرامة، اخرم باي حاجة عندنا في البيت عادي، ممكن اخرم بالمقص. جبت الحبل أهو قدام حضراتكم. انا قاصص حتة قد صباعي، حتة طويلة. الحتة الطويلة ديت علشان لو في عايز اظبط حاجة قصيت بالغلط كده، يبقى معايا لسه حتة كبيرة اقدر اظبط فيها. انا اصلا كل اللي هحتاجه حتة قد العقلة اللي انا هحتاجها اصلا ان انا اربطها، فالباقي ده كله انا بقصه. انا بس باخد بزيادة علشان لو في زيادات وحاجة باظت مني ما اضطرش اني ارمي الحبل، يبقى معايا لسه تاني. وانا بص 3 على قد الاخرام اللي انا عاملها. ممكن عادي، ممكن اعملها ب4، بس انا بفضل 3 علشان يبقى في يبقى اوسع مخارج الاكل اللي هي بتبقى في الطبق، اللي هو الطبق اللي من تحت. بس لو 3 هيبقى مزنوق عليهم الاكل، قصدي لو 4. 3 هيبقى واسع منهم ليهم الاكل يعني. معلش انا اسف. هبدأ اربط. انا هنا كنت بربط، ربطت فالربطة بتاعتي ما كانتش واضحة، فانا جبت طريقة الربط
اجيبها قدام حضراتكم دلوقتي في الصورة، في الفيديو اللي شغال. عشان انا ربطت الرباطات اللي تحت ديت غلط، فانا هجيبها مش غلط، انا ربطتها كانت مهوية فما كانتش بالطريقة الصح. انا لما ربطتها بالطريقة التانية دي كانت افضل من الطريقة اللي انا ربطتها بيها ديت اللي في قدام حضراتكم في الفيديو. فهيعدي وانا هوري حضراتكم تجربة وانا بجرب ازاي اربطها. اهو انا بربط اخر حبل اهو. هبدأ اجيب الازازة اللي انا مخرمها، وبعد كده ادخل بقى فيها على الاخرام كل حبل في خرم زي ما عملت تحت في ارضية الازازة الكبيرة. هي الفكرة كفكرة، هي بدل ما تشتري مثلا طبق، ولا ما عندكش طبق محتاج طبق ضروري وكده انت مش عندك، فتعمل ايه؟ تعمل فكرة الازازة دي. فكرة الازازة دي ممكن تتعمل بطريقة اكبر، تعمل بجيركن. انا بظبط لحضراتكم شكل الرابطة علشان ما كانتش باينة في الفيديو. بعقد عقدة دي بالطريقة السريعة، هجيبها لحضراتكم دلوقتي بطريقة ابطأ شوية. ماشي. فبقول لحضراتكم بتستعمل لو هي اكبر شوية، زي ان انا اجيب ارضية شيركن وازازة من الازاز الكبار دول، هما اللي هخليه يحط فيهم الاكل، تحط في المزارع المفتوحة عادي جدا. ب... انا عن نفسي لو انا عندي ديت، عندي منها كتير وكده، فبستعمل البعض منها، ممكن احط فيه الفلارس واروح معلقه في بلكونة، باخد بيه ثواب وخير، ودوت ثوابه عند ربنا كبير. انا بعد ما خلصتها بجرب فلارس، اقفل الغطا واروح رافعها شددها لفوق. تمام، اتشدت لفوق، هي الفلارس. شوفوا بقى المخارج واسعة ازاي. لو انا عملتها باربع احبال المخارج هتبقى ضيقة، انا ميلتها مني شوية، وقعت شوية مني، بس مش مهم. اهو كنت بوري حضراتكم بملاها بقى لغاية الاخر، بس انا اللي كان معايا في الكيس هما الحبة دول، فاللي حطيتهم في الطبق. تمام. اهو احنا كده خلصناها، وهي الحمد لله خلصت وزي الفل. الحبل ده بقى ممكن اقصه او اسيبه اي حاجة. انا عن نفسي هقصه علشان عشان المنظر الجمالي يبقى شكله حلو. ممكن عادي تسيبه، بس انا مفضلش ان انت تسيبه عشان الطيور وكده ما يقعدوش ياكلوا فيه، يبقى حاجة صغيرة كده محدش يعرف يشد فيها ويقعد يلعب فيها. انا ربطتها بحبل من هنا بس هي طلعت مايلة، فانا ظبطت فكرة الحبل ديت وعملتها زي علقة. خرمت الغطا من فوق، ورحت عامل مطلع بيها عقدة من تحت وعملتها زي علقة. انا هوريها لحضراتكم دلوقتي، هي هتيجي دلوقتي، هي جاية زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي اهي. خرمت الغطا من فوق ورحت مدخلها فيها وعملتها علقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا على مشاهدتكم، وارجو الاشتراك بالقناة لو انت اول مرة تشوفني، ولو فيديو عجبك وفادك ارجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس، وشكرا.